شوية دركنا الناس الأولين اللي عارفين معنى تيمزاد هذا وشنو هو المزاد. دوك الناس بكري كاين الأزوات وداك الشيء، الناس تمشي لبلاد أخرى وتمشي. دوك كل واحد نهار اللي يمشي لديك بلاصة تدخل بالحرب ولا يفكر نهار اللي يرجع لمزاد، يفكر نهار اللي يرجع لمزاد. الخبرات يتعاودوا، يعني فلان راه صل منا، فلان ما يعني شكون ساجي شكون، يعني هذاك باش يمزاد هذا. دوك انتيا نطل فيك بلي يعني عجبك للاخر انت يمزاد، وكان الا كانك تعرفي واش نقولوا هنا في هاد الشعارات انت يمزاد، انت يعني الناس تبدا النهار كل تبكي. هي في حكايات يعني اللي يعني vraiment يمشي ويمشي بالمعنى دوك الحكايات، ما يمشوش direct. دوك الناس هادو نتاع الوقت الحاضر الجيل هذا ما نظلموهمش. دوك جيب لهم الشاعر ما هم عارفين واش قال هذا الشاعر، ما عارفين واش. à part وحدين كيما هذا يعني باغي يعني باغي يتعلم يعني يجيب حوايج. يمصاد هذا حكاو عليه، قال لك قال ضفر جيت انا مقار ويكفن انت التقورتانيا. فهمني. قال ضفر جيت انا مقار ويكفن انت التقورتانيا، قال لك يعني راجع ورا يعني عايل نتاع المولانا اللي عطى لي مزاد. يابس يابس انت التقورتانيا، يعني العين هذا راهي في حاجة يابسة. ولكن يعطي الهميه اذا ساول اذا جلي مدناول نهار اللي الناس خلاص لا يعدل هذا ما ولا يدير الطفوف دماوه، يعني يفوز كيما هكا ديما تلقاهم حتى اللي ما يعرف يمزر ولا سكات وخلاص، لا هكا وخلاص. ما كانش يعني هضره، ما كانش. لا كان بكري وين كانوا الرجال بكري جي دفعه تعضو ما يتحرك. بالك يقبضها تملك. لا هي المعنى هذه قال فرجت لنا مقر يكفى انت التقوى تامير، عطاه الهميه هذه العين اليابسة وعطاها الهميه. انت التقوى هذا هو هذا العين واش يابسة، يابسة ما فيهاش لا. عطاها الهميه كي يتكلم الرجال الكل يصمتوا ويطلعوا، يبقى الا يطلع فيها انت ويهبطوا. هذا هي المعنى. يحكي لك مغلي، راك معاك مغلي هنا. مغلي يعرف هاد المعاني يعني تاع بكري ولا دوك. شوف الناس دوك حنا الشباب غلبونا شوية. دوك كيما هذا باغي الاخرين كي تقول لي روح نفهمك والله يدي فايده من دوك احنا ما لقينا حتى شي في الفايدة تاعنا. كون كانوا الناس. واه جاي. توفاتنا هدامات.